Coucou les filles, les mamans et les futures mamans. إذا راكو تفرجوا في هاد la vidéo, vous avez toute la même raison. Donc حابين تعرفوا c'est quoi en fait la période d'ovulation ou bien يقولوا لها بالعربية فترة التبويض. Donc في هاد la vidéo راح نسي نشرح لكم كيفاش تحسبوها. Donc je vous ai préparé un tableau et un thermomètre. Donc après تعرفوا علاش. سيو برك تتبعوا معايا. Donc هاد la période d'ovulation en fait واش يصرا فيها. Donc chez toutes les femmes adultes bien sûr اللي عندهم les règles, donc تصرا لهم une fois par mois خلال الدورة الشهرية. واش يصرا فيها exactement؟ تخرج فيها البويضة من المبيض إلى عنق الرحم وتقعد لتماك de 24 heures à 48 heures, يعني حتى ماكسيموم 48 ساعة. اولا راكم تشوفوا في هذا الطابلو اللي وجدته لكم. دونك درت ان سيكل تاع 28 جور, يعني اللي تكون عندها المراه العاده تاعها فيها 28 جور. كيفاش تبدا تحسب من اول نهار يجوها فيها لي ريغل, كيما في هذا الطابلو تشوفوا لو بروميي جور فيه لي ريغل دونك جوسكا 4 جور, اي بي ا لا فان حتى ل 28 جور, ومن بعد يعاودوا يولوا يجوها لي ريغل. دونك تحكمي 28 اي توجور تنقصي 14 تعطيك نتيجه 14. دونك هذاك هو النهار اللي تحدث فيه لوفيلاسيون. دونك هاد الفتره هي اللي تركزي عليها. في لو دوزيام تابلو باغي كي تشوفي ان سيكل تاع 30 جور, تحسبي بنفس الطريقه توجور 30 موان 14 تعطيك 16 سي لو جور دوفيلاسيون. دونك هادوك لي جور تاع لي ريغل جوست ابري لي ريغل ما عندهم بريسك حتى دور, اي ابري كيف تركزي توجور على لا بيريود دوفيلاسيون. Ou bien sûr toujours تركزي على les 3 jours avant l'ovulation et 2 jours après. دوك نفهمكم علاش. هنايا كيف عندك un cycle تاع 32 jours, تحسبي toujours بلا même façon. دونك انا علاش قلت لكم مقبل il faut baser sur les 3 jours avant et 2 jours après. نزوميت لكم باش تشوفوا bien. Donc parce que les 3 jours هذوك اللي يكونوا avant l'ovulation كي تحدث فيهم علاقة, على بالكم بلي لو سبيرم يقدر يقعد عايش داخل لوتيروس دونك الرحم من 24 اور حتى ل 48 اور. دونك الا حدثت لوفيلاسيون كان لو سبيرم مازال تما كيحدث اخصاب ديريكت. وهذوك لي 2 جور ابري دونك تقعد فيهم البويضه كما قلت لكم جوسكا 48 اور داخل عنق الرحم. دونك الا صرات علاقه في لو جور دوفيلاسيون ولا لي 2 جور ابري, كاين احتمال كبير يصرى حمل. باش تعرفي هاد لا بيريود دوفيلاسيون تاعك, دونك لي كلكو جور افون لوفيلاسيون tous les matins غير تنوضي تقيسي لا تمبيراتور تاع لو كور تاعك وتماركي سور ان بابي. غير تشوفي النهار اللي زادت فيه لا تمبيراتور تاعك شويه, يعني 0.05 دونك ولا 0.3, دونك هذاك النهار اللي زادت فيه لا تمبيراتور تاع لو كور تاعك جوست بشويه هو النهار تاع لوفيلاسيون, يعني اليوم تاع التبويض. دونك هذه لا بروميير ميثود تاع التمبيراتور. كاين لا دوزيام ميثود سي بلو سامبل افيك دي تيست. دونك لو تيست تلقاوه عند لا فارماسي ولا في لي ماغازان. هذا جوست ان اكزامبل, ماشي لازم تشرو لو ميم. دونك تيست دوفيلاسيون لو سيستم تاعو يمشي كيما لو سيستم تاع التيست دو غروسيس. هاي ليك لا بواط فيها 5 تيست على الانتيريور. دونك كي تكوني انت ديجا حسبتي ا بوبري لا بيريود دوفيلاسيون تاعك, دونك كلكو جور افون يعني 2 ولا 3 جور تبداي ديري لي تيست. دونك كيما لا غروسيس افيك بيبي بيان سور tous les matins, وتخرج لك الريزولتا. اذا فيها 2 تري معناتها راكي في لا بيريود دوفيلاسيون, ان تري معناتها نو تعاودي لو تيست غدوه من داك, وهكذا. وتقعدي تسي tous les matins حتى تلقي روحك كي لحقتي لا بيريود دوفيلاسيون تاعك. دونك كي يخرج لك لو تيست بوزيتيف معناتها راكي في لو جور دوفيلاسيون, على بالكش لازم ديري بلا ما نقول لك. ابخي دوك راح نهضر لكم على لي تيست واحد اخرين, سي لي تيست دو غروسيس. هنا عندي دو بواط, يا اون ديفيرونس. دونك كاين لا بروميير بواط تاع لو تيست دو غروسيس افون ما يجوك لي ريغل ب 4 جور, اي بي لو تيست دو غروسيس سناو نحي لبنتي هادي بابي باسكو نهار كامل هي تاكل. دونك فوالا لي في جي سوفي البابي الحمد لله ما كلاتوش.
دونك نكمل نهضر لكم على لي تيست دو غروساس. هذا لو بروميير تيست تاع 4 جور افون ما يجوك لي ريغل. كي تكون وحده مزروبه الله غالب ماهيش قادره تصبر. هاي لي كيفاش تقراي لي ريزولطا. دونك يكونوا دو تري روج معناتها كي انسنت، ان سول تري معناتها ما كاش. كي يكون ما كاين والو الفيد دونك il faut refaire le test. هذا ce qui concerne le premier test. Le deuxième test c'est le test normal تاع la grossesse. دونك كي يديروا لك الروطار كيف بنفس الطريقه تقرايا دو تري ان سول تري ولا ما كاين والو تعاودي لو تيست. دونك هادو لي 3 تيست اللي وريتهم لكم. ماشي لازم تشرو اكزاكتومون لا ميم مارك، تقدروا تروحوا لا فارماسي ولا تسقسوا على دي موديل كيما هادو. دونك انا وريت لكم هاد لي تيست باش نهضر عليهم برك. مي لو بلوز امبورطون سي لو تيست دوفولاسيون اللي وريته لكم الاول، مالغري كو كامل سي لو ميم سيستيم. مي هذا لو تيست دوفولاسيون بور لي فام اللي راهم حابين فريمون يطيحوا انسانت لو بلو تو بوسيبل. دونك غير تنوضوا صباح بيبي الاولى ديروا لو تيست بوندون كيلكو جور وتعسوا توجور الريزولتا. جيسبر تكون هاد لا فيديو تكون عجبتكم. دونك انا هضرت دي مانيير جينيرال باش تعرفوا برك سورتو كيفاش تحسبوا ولا كيفاش ديروا لي تيست اللي يقدروا يعاونوكم. مي si vous avez d'autres questions n'hésitez pas على soit par thermomètre soit par le test d'ovulation. سقسيوني كاع واش راكم حابين تعرفوا. et à très bientôt.